إذا كنت تنوين إذا آنستي فستدفعين الثمن غاليا. Si intenta lastimar a mi niña, lo va a pagar muy caro. كان نزيد نصيب جدك في الخزانة تاع بزبوزتي ماريبال نبزقك كيما الناموسة.